السلام عليكم مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في القناه تاعي. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده. اليوم جبت لكم واحد التحليه بالمناسبه ديال شهر رمضان ان شاء الله. التحليه اللي كتحيد العطش ديال النهار كله. ان شاء الله نتمنى تعجبكم هذه التحليه ديال اليوم اللي كنوجدوها بمذاق ديال السيترون وزوقنا شويه ديال الكيوي، يعني واحد المنظر فيها زوين، وحتى المذاق يعني لا يعلى عليه، واحد المذاق اللي هائل صراحه بزاف. نتمنى لكم تجربوها وما تبخلوش علينا بواحد اللايك للفيديو، دعمنا بواحد البصمه ولا لايك للفيديو. ان شاء الله. وبالنسبه للناس الجداد مرحبا بكم في القناه، وديروا اشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. ودابا ان شاء الله نخليكم مع طريقه تحضير هذا الديسير هذا اللي منعش اللي كنستافدوا بزاف ديال الفوائد فيه. يعني فيه بزاف ديال الفوائد، يعني كيف ما كتعرفوا بالنسبه للسيترون فيتامين سي، وهذا الكيوي هو فيه فيتامين ديال سي، يعني عديد ديال الفيتامينات. ودابا ان شاء الله نخليكم مع طريقه تحضير هاد التحليه هذه الصراحه اللي يعني خصكم تجربوها باش تعرفوا المذاق ديالها كيفاش كيجي. تحليه يعني واعره بزاف ان شاء الله. ودابا يلا نشوفوا المقادير ان شاء الله اللي غنحتاجو في هاد التحليه هذه. دابا مشاهدينا الكرام، بالنسبه للمقادير ديال التحليه ان شاء الله نحتاجو هنايا واحد جوج القطع ديال الفرماج، وعندنا واحد دانون، واحد من نكهه ديال البنان، وعندنا واحد القياس ديال السنيد على حسب الذوق، وعصير ديال الحامضه وحده، وواحد شويه ديال القشره ديال الحامض، واحد السكر فاني، وغادي نحتاج واحد شويه ديال الكيوي اولا البنان ولا اللي بغيتو على حسب التزيين اللي بغيتو نتومايا غنحتاجوه في الاخير. وعندنا واحد الاطرو ديال الحليب، اطرو ديال الحليب عندنا هنايا. وغنحتاجو واحد الكؤوس على حسب الاختيار اللي عندكم في الدار، يعني الاستعمال ديالكم على حسب التحليه. ودابا ان شاء الله ندوز لطريقه تحضير هاد التحليه هذه اللي كتجي لذيذه في رمضان ومنعشه وفيها بزاف ديال الفوائد، يعني الانسان اللي كياخذها ما كيبقاش كيجي هذاك العطش بزاف في رمضان. نتمنى لكم تجربوا هاد التحليه هذه، راه فيها بزاف ديال الفوائد. ونخليكم دابا مع طريقه التحضير ان شاء الله باذن الله. ودابا مشاهدينا الكرام ان شاء الله غادي نجيبوا الخلاط ديالنا اللي هو هذا، غادي نديروا فيه هذاك الحليب هو الاول. غادي نديروا الحليب ديالنا هنايا، هنايا عندي اطرو ديال الحليب، وغادي نديروا فيه هذوك القطع ديال الفرماج اللي عندنا هنايا، جوج ديال القطع، يا اما يكون مثلث يا اما يكون فرماج يكون مربع على حسب الاختيار اللي بغيتو. نضيفوا ليه القياس ديال داك السكر ديال الفاني، ساشي وحده. وبالنسبه للسكر على حسب الذوق، يعني على حسب كل واحد والذوق ديالو. كاين اللي كيبغي الحلاوه كتكون زايده، كاين اللي كيبغي ناقص، على حسب القياس اللي بغيتو نتومايا. انا هنا حيت عندي اطرو ديال الحليب، يعني غادي نستعمل واحد 4 ديال المعالق كبار ديال السكر بحال هكذا. ربعة ديال المعالق ندير انا، حيت كنبغي شويه حلو غادي ندير 4 المعالق ونص ديال السكر. غادي ندي هادو غادي يطحنوا هما الاولين، وغادي نضيف ليهم هذاك الياغورت حتى هو باش يطحن معاهم. ان شاء الله غادي نطحن هاد المقادير هي الاولى، ومن بعد ما غادي نطحنها نعاود نزيد المقادير الاخرى. خليكم معايا. ودابا مشاهدينا الكرام، بعد ما خلطت هذاك الخليط تاعي مزيان طربته في الخلاط الكهربائي، يعني هو هذا. بعد ما خلطته غادي نجيب هذاك القشره ديال الحامض اللي درت في الاول، غندير فيه القشره ديال الحامض، وغادي نضيف ليه هذاك العصير الحامض حتى هويا عصير ديال الحامضه صافي. وغادي نخلط هذه الكميه مزيان غير بالطراب ديال اليد حتى ينسجموا لي هاد العناصر مزيان صافي. ومن بعد غادي نشوفوا الطريقه كيفاش غادي نديروا في هاد الكؤوس ان شاء الله. خليكم معايا. ونتمنى لكم تجيبوا تصاوبوا هاد التحليه هذه ان شاء الله في شهر رمضان، راه كتجي زوينه كتجي لذيذه ومنعشه وفيها بزاف ديال الفوائد، وما كتخليش الانسان كيجي العطش. عرفتي مع الحليب ودانون وسميتو علينا، يعني ما كيخليش الانسان يجيه العطش. دابا ان شاء الله غادي ناخذ هذا الخليط ديالي
غادي نعاود نرجعو في هذاك الكاس ديال العصير باش نكبوه في الكؤوس هكا، وخليكم معايا باش تشوفوا الطريقه ان شاء الله. يعني غادي نخليو هاد التحليه هذه واحد المده ديال تقريبا ساعتين بين ما يبرد، وغادي نجيبو الكؤوس ديالنا نعمروهم بحال ما هاد الشكل هكذا. تنعمروا هاد الكؤوس كلهم ان شاء الله، وخليكم معايا. ودابا مشاهدينا ان شاء الله نستمر في نعمر هاد الكيسان هادو. هو راه دغيا كيروب لينا هاد الحليب هذا، يعني دغيا نصاوبو نعمروهم وندخلوهم للثلاجه باش انهم يبردوا واحد المده ديال ساعتين ان شاء الله، عاد باش نقدموهم ونزينوهم بهذاك داك الكيوي اللي وريتكم مقطع. ودابا ان شاء الله غادي ندخلهم للثلاجه حتى يبردوا، ومن بعد ما غادي يبردوا مزيان غادي نتلاقاو مع الشكل النهائي ديالهم كيفاش كنزينوهم وكيفاش كيجي هاد العصير. التحليه هذه كتجي زوينه، كيجينا بحال الشكل ديال الريب. ودابا ان شاء الله غادي نديهم للثلاجه حتى يبردوا واحد المده ديال ساعتين بين ما يبردوا مزيان، وعاد نزينوهم ان شاء الله بهذا الكيوي هذا من الفوق ونقدموهم ونشوفوا الشكل النهائي كيفاش كيجيو. راه كيجيو غزالين، وحتى المذاق كيجي فيهم منعش مع داك المذاق ديال الحامض وهذاك الياغورت، يعني كيجي واحد المذاق هائل. وخليكم معايا ان شاء الله، وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو وديروا لنا دعمونا بجيم هكا الفيديو ديالنا باش ان شاء الله الناس يشوفوه مزيان، ودعمونا بزاف وديروا الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما ان شاء الله يوصلكم الجديد. ودابا غادي نديهم ان شاء الله للثلاجه حتى يبردوا، ومن يدوز واحد المده ديال ساعتين نعاودو نتلاقاو نشوفوا الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. راه كيجيو صراحه زوينين. ودابا مشاهدينا الكرام بعد ما وجدنا التحليه ديالنا اللي هي هذا الديسير اللي وجدنا ان شاء الله اليوم كاقتراح ديالي، راه كيجي صراحه غزال هذا الديسير هذا وكيجي بارد ومنعش. ومني وجدته المهم درتو في الكيسان عمرته. بالنسبه للناس اللي غيبغيو هذا الديسير يوجد دغيا، الا كانوا مثلا جاي عندكم الضياف ولا شي حاجه يعني دغيا توجدوه، غتعمروا في الكيسان ديالكم وتدخلوا للفران حتى يدفى واحد شي يكون الفران سخون، وطفيوه ودخلوا ليه الكيسان ديالكم. ملي تحسوا بهاد الديسير التحليه ولا فيها بحال رابط شويه تقالت، عاد ديك الساعه غتهزوا الكيسان تدخلوهم للثلاجه وخليوهم حتى يبردوا مزيان. وكيف ما شفتوا راه دغيا كيوجدوا، يعني ما كيتعطلوش بزاف، تقريبا واحد الساعتين تيكون موجود هذا الديسير هذا، يعني ما تحتاجوش انكم يبات ليله كامله اولا شي حاجه. ونتمنى ان يكون عجبكم هذه الوصفه ديال اليوم ان شاء الله كتحليه ديال اليوم ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم، وشكرا بزاف بزاف الناس اللي تينضموا للقناه ديالي، كنشكركم كاملين. ونتمنى ان الناس الاخرين حتى هما يدخلوا حتى هما ينضموا للقافله ديالنا باش القناه تاعنا حتى يطلع. وما تبخلوش عليا بواحد اللايك جزاكم الله خيرا، وديروا اشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. ودابا ان شاء الله نشوف القوام ديال كيفاش جا هذا الرايب هذا. نبداو بسم الله. كيف ما كتشوفوا راه كيجي يعني بحال شكل الرايب، المهم كيجي عاقد والنكهه ديالو كتجي لذيذه. ونتمنى انكم تجربوا هاد التحليه هذه لشهر رمضان ان شاء الله، وعلاش ما نجربوها لي دابا علاش لا. وشكرا لكم بزاف ان شاء الله، شكرا لكم بزاف، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله، والى تحليه اخرى باذن الله تعالى. وشكرا، مع السلامه.